وفقرة صورة وتعليق. أحمد، راح يكون عندنا ضيف مهم جدا وشغل مواقع التواصل الاجتماعي ودخل إلى قلوب العراقيين. لك الجو أحمد. مشاهدينا، خلونا نستقبل اليوم المنشد علي الشعيبي، والذي حرص أن يكون معنا في الصباح العراقي. حاضر بيها كان هسه الخصم دايخ بيها، ولو ميمي ما مقصر شي اكيد، وهذا هم سفاح الجديد. كون ابو ذنون حاضر بيها كان هسه الخصم دايخ بيها، ولو ميمي ما مقصر شي اكيد، هذا هم سفاح الجديد، روحه ما رايدها يهجم بيها. الله ابو حسين، حياك الله، نورتنا في صباح العراقية. شلون اخبارك؟ شلون امورك؟ الحمد لله. شنو هذه السرعة اللي انتشرت ما شاء الله عبر مواقع التواصل الاجتماعي؟ قليل للمنتخب العراقي وقليل بحب الوطن، ومثل ما تعرف انه هذا واجبنا، لا داعي على الشكر. احنا شاهدنا المقطع عبر مواقع التواصل الاجتماعي، حقيقة الكل يمكن تناقلته، اكثر الصفحات شيرت بان هذا الموضوع، بان المنشد علي الشعيبي بأن راح ينشد الشعبي، ينشد لمنتخبنا الوطني من خلال التصفيات وفوزه حقيقة. اليوم شنو رؤيتك لمباراتنا؟ والله الصراحة انا احكي لك على المقطع الفيديو شلون انتشر. المقطع الفيديو انتشر انه ببساطته، بموضوعه، بحبه للوطن، انه بعيدة عن كل شيء، يعني مجرد احنا على الفطرة مثل ما يقولون، على الفطرة، حب على الفطرة. اي، وفعلا الحمد لله والشكر انه فزنا، وان شاء الله يا رب اليوم الفوز. زين، انت ذا اليوم فازوا، عندك شيء كاتبه جديد؟ محضر شيء ثاني؟ اي، بس هذا الا اقراه بالورقة يعني. بالورقة ماكو مشكلة، خلي يكون حصري. طبعا لا هو استوني يعني فعلا هسه الكتاب يعني. تمام. طبعا اليوم اذا فاز المنتخب ان شاء الله راح نهدي. وين القال ما تفوزون، ابشرك شو غلبناكم، ابشرك شو غلبناكم، هذا المنتخب قدها، هذا المنتخب قدها، من هو اللي يقدر وياهم، زلم الزينة تدرون ما رادوا يخسرون، زلم الزينة تدرون ما رادوا يخسرون، اسود الرافدين احنا والله نعرف ملقاهم، والله نعرف ملقاهم، 2007 اذكركم جبنا الكاس من عندكم، جبنا الكاس من عندكم، لهسه الفرحة بي تعيش، بس حبيت اذكركم، بس حبيت اذكركم، جيب الكاس وبزود ما نخلب بالوعود، نجيب الكاس وبزود ما نخلب بالوعود. الله الله، يسلم صوتك ابو حسين، نورتنا في صباح العراقية، وان شاء الله من خلال صوتك اللي صدح في استديوهات قناة العراقية شبكة الاعلام العراقي، ان شاء الله بعد الفوز اكيد هم تكون استضافة اخرى وتحضر لنا شيء جديد لمنتخبنا الوطني. بس احب اشكر قناة العراقية، واحب اشكر الفرقة الخاصة من جنود ومراتب وضباط، واحب اشكر السيد القائد الفريق الركن عبد الكريم التميمي، تحيات ليلى من هذه القناة. تحياتنا لك وكل الابطال اللي وياك وزملائك اللي شاهدناهم ايضا من خلال المقطع اللي انتشر، وان شاء الله الموفقيه وربي يحرسكم ان شاء الله. حياك الله ابو حسين. اذا مشاهدينا طبعا.